شافوا قط ممكن يبقى شبهه، يا رب الاقيه. بس للاموره اللي كانت عامله لي كومنت بتقول لي بدل ما انت عماله تربي كلاب وقطط تروحي ابعتي لبلدك اللي قاعدين بيموتوا. وانت عملتي ايه؟ انت عملتي ايه؟ ولا هتعملي حاجه. انت لو شفتيهم كلهم متكومين تحت الردم مش هتعملي حاجه. انت اشكالك دي ما بتعملش حاجه، بتتكلم بس، ده اللي انت شاطره فيه فالحه فيه، تمام. واللي جت تقول لي اما انت غريبه جدا ما في ناس بتخاف من القطط، وانا بقول لحد ما يخافش من القطط وما يخافش من الحيوانات. ومين قال لكم ان انا ما بحترمش رغبه الغير؟ انا اللي قلته انه لما نعمل حاجه زي دي بس نبلغ عشان الناس اللي عندها زي حضرتي قطط تعرف تتصرف وتدخلها جوه. مفيش فايده، الله العظيم ما في فايده، مفيش فايده. احنا عمرنا ما هنطلع خطوه لقدام. ده زي اللي علقت على موضوع الراجل بتاع الاي تي ام، كل اللي همها سابت الموضوع كله والعبره من الموضوع كله، وقامت قالت لي وانت اديتي فلوس؟ ده كل اللي همها. معناها ممكن لو شافتها مش هتدي حاجه، مستحيل. كمان انا دي حاجه ممكن اجزم بيها. هقول ايه بس؟